وأن الله تبارك وتعالى إذا أراد شيئا وطأ له ومهد له، حتى لا يحسب إنسان أن الكون يمشي على حسب أدمغة من فيه، سواء كان من الناس أو من الشياطين أو من الملائكة أو من الطبيعة. إن الذي خلق هؤلاء جميعا هو الذي يتحكم فيه. ولذلك قلنا سابقا أن الرجل الذي دخل على عبد القادر الجبائي اللي هو أبو إسحاق الإسرائيلي، وحينما كان القادر الجبائي مريض ولكنه يقول إن الله خلق الخير ولم يخلق الشر، ولكن أهل السنة والجماعة يقولون إن الله قد خلق الخير وخلق الشر، مصداقا لقول الحق تبارك وتعالى في قرآنه: والله خلقكم وما تعملون. ومعلوم أن العمل ينقسم إلى خير وإلى شر، فالله تبارك وتعالى لكن الله لا يريد شرا وإنما يريد الخير، لكنه قد أعطاك الاختيارية في أن تفعل أو لا تفعل. والله تبارك وتعالى جعل لك الحساب على هذا يوم القيامة. الحاصل أن أبو إسحاق الإسرائيلي دخل على القاضي الجبائي المعتزلي الذي يقول إن الله قد خلق الخير ولم يخلق الشر، وأبو إسحاق الإسرائيلي يقول إن الله قد خلق الخير وخلق الإيه؟ ولذلك لما دخل عليه يعوده قال القاضي الجبائي: سبحان من تنزه عن الفحشاء، أي عن الشر. فقال أبو إسحاق: قلنا هذا سابقا، قال: سبحانه لا يجري في ملكه إلا ما يشاء. وهذا الشاهد: لا يجري في ملك الله إلا ما يشاءه الله. ليه؟ قال: لأن الله له قهر الربوبية، وقهر الربوبية لا يستطيع أحد أن ينفذ منه أبدا، فقد كتب الله تبارك وتعالى القهر على السماوات والأرض. ولذلك الجبابرة الأول والجبابرة الحاليون وأي إنسان حتى الشياطين لا يستطيعون أن يخرجوا من الموت، فالموت قهر من الله لكل المخلوقات. قال: سبحان من تنزه عن الفحشاء، قال: سبحانه لا يجري في ملكه إلا ما يشاء. قال: أفيريد ربنا أن يعصى؟ قال: أفيعصى ربنا كرها؟ قال: أفرأيت إن منعني الهدى وحكم علي بالردى أحسن إلي أم أساء؟ قال: إن منعك ما هو لك فقد أساء. وهل يستطيع أحد أن ينسب الفضل لنفسه؟ إن كلك من الذي خلقك؟ إن كلك لله، وليس لك فضل في شيء، وإنما الفضل كله لله. ولذلك قال: إن منعك ما هو لك فقد أساء، وأنت ليس لك شيء. وإن منعك ما هو له فإنه يختص برحمته من يشاء.